ATP تقدم يتضح لنا في الذهن أكثر الشكل الذي سنتحدث عنه في عملية الاتصال. ده شكل، فمرسل أو السندر، هناك الرسالة المسج، ثم ذكرنا من ذا قليل الترميز باللغة والترميز بالفعل. ما معناها؟ الشخص المرسل الذي يرسل الرسالة تكون الرسالة أو المسج في عقله، ثم يقوم بتحويل هذه الأفكار إلى رموز. رموز أي شكل لغوي وشكل فعلي يظهر من تعبيرات وجهه ومن جسده، ويقال عليها عملية الترميز أو تحويل الأفكار إلى رموز أو انكود باللغة الإنجليزية. ثم أيضا المحور الرابع في عملية الاتصال هو وسيلة الإرسال، أي كما يقال عليها الميديا. الميديا هي معنى الإعلان، ليس هنا هذا المعنى الدقيق أو الإعلام، وهنا وسيلة الإرسال هي إعلام الشخص. وما هي إعلام الشخص أو وسيلة الإرسال؟ هي الحواس الخمسة، وبالذات الحواس الثلاثة: البصر والسمع والحس. ثانيا، وسيلة الإرسال أو الميديا. الشخص المرسل كانت هناك فكرة في رأسه، كانت هناك رسالة، قام بتحويل هذه الرسالة إلى رموز باللغة وبالفعل أو بالكلام. هناك الوسيلة التي تصل بها هذه الرموز إلى الأطراف الأخرى أو الطرف الآخر، وهذه الوسيلة هي الميديا الشخصية أو الحواس الخمسة، وبالذات أكثر ثلاثة حواس بنعتمد عليها في موضوع توصيل هذه الرموز هي البصر والسمع والحس. ثم بعد ذلك تصل الرسالة بعد تفسيرها إلى رموز وبعد شرحها من خلال أدوات تعبير الشخص الممثلة في حواسه وتعبيراته، تصل إلى المستقبل أو الريسيفر الذي يستقبل هذه الرسالة. فماذا يفعل؟ يقوم بفك الرموز. ما هي الرموز؟ التعبيرات التي أوصلها له الشخص الآخر. يبدأ في تأمل طريقته في الكلام، حركاته، تعبيرات وجهه، حركات عينيه، نظراته، ويستطيع من خلال تفسير هذه الرموز أن يفهم رسالته. إذا فك الرموز ليس فقط رموز لغوية، ولكنها أيضا قراءة لوجه الشخص الآخر، قراءة لتعبيرات جسده، يستطيع من خلالها أن يفهم رسالته أو رسالة الشخص المرسل حسب فهمه هو وحسب تعبيرات الشخص الآخر. ولذلك فعندما نتحدث اليوم وسنتحدث عن لغة الجسد وأهميتها، سنفهم أن لها دور كبير جدا في توصيل الرسالة. بعد أن يستقبل الشخص المستقبل الرسالة التي تأتيه من الشخص الآخر ويفك رموزها، ماذا سيحدث؟ بالطبع ستحدث الاستجابة. الاستجابة لهذه الرسالة، يقوم برد الفعل. بعد أن قرأ رسالة الشخص الآخر يبدأ في التفاعل مع هذه الرسالة حسب فهمه لها، حسب قراءته للشخص الآخر، حسب استطاعته أن يفك رموز اللغوية أو الجسدية للشخص الآخر، فيقوم بالاستجابة على حسب فهمه لهذه الرسالة. هناك عنصر آخر في عملية الاتصال وعنصر مهم جدا، إن هناك آراء كثيرة وهناك خبراء كثيرون يكتفون بهذه المكونات، يقولون أنها مكونات عن الاتصالية المرسل،
الرسالة، تحويل الأفكار إلى رموز، وسيلة الإرسال، المستقبل، وفك الرموز، والاستجابة، فيقولون أنها سبعة محاور أو مكونات لعملية الاتصال. ولكن هناك عامل آخر غاية في الأهمية لا يلتفت إليه الكثيرون، وهو الديستورشن أو التشويش على الرسالة، أنه عنصر في غاية الأهمية. ما معنى التشويش؟ أي يحدث تشويش في رسالة الشخص ما بين المرسل، أو في الرسالة المسج ما بين المرسل والمستقبل. هذا التشويش أو هذا الديستورشن يؤدي إلى عدم وصول الرسالة كما يريدها. بمعنى من الممكن أن يكون المرسل صاغ رسالته بشكل رائع واستخدم حواسه بشكل رائع، والمستقبل أيضا فهمها جيدا وبدأ يفك الرموز، ولكن كان هناك تشويش في المكان، سواء تشويش خارجي، أصوات، رنة موبايل، تلفاز، أصوات طرق، أو الشخص نفسه الذي يتحدث يصيغ رسالته ولكنه يصدر أصواتا، يتحدث بشكل مختلف، يتحدث في بعض الأمور خارج الرسالة ثم يعود إليها، فيؤدي ذلك إلى تشويش في عقل الشخص المستقبل وتؤدي إلى ضعف وصول الرسالة. ولذلك عندما نتحدث اليوم عن من الشروط المهمة لوصول رسالة رائعة بين اثنين هو انعدام أو على أقل تقدير التقليل من التشويش. فالتشويش ليس فقط نوع من الضجيج في المكان، ولكنه أيضا كما ذكرنا عدم تركيز من الشخص المرسل، كأن يتحدث في أكثر من موضوع، كأن يشتت الشخص المستقبل بعيدا عن موضوع العام، يدخل في موضوع آخر سياسي أو اقتصادي أو رياضي بعيدا عن الموضوع، فيؤدي ذلك إلى حدوث الديستورشن، التشويش الذي يجب أن نتجنبه في عملية الاتصال لكي يحدث الاتصال بالشكل الرائع الذي نبغاه. هذه الرسم أو هذا الرسم يوضح لنا الشكل. هذه الرسالة، هناك المرسل، هناك المستقبل، والاستجابة للمستقبل. طبعا التغذية الراجعة والفيدباك اللي هي تعتبر فك الرموز. عندما أقول رسالتي أقرأ وجه الطرف الآخر ويترتب على ذلك الاستجابة. ذكرنا المكونات، والآن سنتحدث عن مقومات عملية الاتصال. ما هي المقومات؟ هناك عدة مقومات للاتصال، منها كفاءة الإرسال وضمان فهم الرسالة، وكما ذكرنا انعدام أو تقليل التشويش. كفاءة الإرسال كما ذكرنا هي وجود أو تحويل الرسالة من جانب الشخص المرسل إلى رموز واضحة، إلى معاني واضحة، إلى معاني سهلة الفهم. أيضا ضمان فهم الرسالة عن طريق أن الشخص المرسل يلاحظ ما نسميها التغذية الراجعة أو الفيدباك، مضمون رسالته على الشخص الآخر وكيف وصلت إلى عقله، كيف فهمها، ويتأكد ويضمن فهم الرسالة. إذا قال أب مثلا لابنه لا تشرب السجائر مثلا، يجب أن يضمن أن ابنه فهم هذه الرسالة عن طريق رد فعله، نظراته، وجهه، غضبان، تعبير يوحي مثلا أنه سيتجنب وأنه لن يسمع كلام الأب، يظهر من وجهه، من تعبيراته، من طريقة رده. فإذا يجب ضمان فهم الرسالة، أن أضمن بقدر الإمكان أن الرسالة قد وصلت. أيضا كما ذكرنا يجب تماما انعدام أو تقليل التشويش على الرسالة عن طريق وجود أي أشياء تبعث على الضجيج في المكان، أو عن طريق عدم المقدرة في توصيل الرسالة بشكل رائع، كأن يقطع الشخص حديثه ويتحدث في أكثر من موضوع في وقت واحد، نقلات مختلفة،
يؤدي ذلك إلى حدوث تشويش في عقل الشخص المستقبل ولا يستطيع أن يفهم الرسالة جيدا. يجب من أهم مقومات كفاءة عملية الاتصال وعملية الاتصال هو التركيز والوضوح والتناسق في مضمون الرسالة، وهذه تخضع طبعا لمهارات الشخص، مهاراته في الاتصال وقدرته على تحديد الدقيق للمعلومات التي يريد أن يرسلها، الذي يؤدي إلى كفاءة الاتصال وكفاءة وصول الرسالة توافر مهارات الاتصال. أولا طبعا سأتحدث عنها communication skills الآن، ولكن باختصار شديد مهارات الاتصال هو تحديد دقيق للمعلومات واختيار أفضل الطرق لتوصيل المعلومات، وأيضا شيء هام الإلمام بخصائص المستقبلين. من أهم مظاهر مهارات الاتصال أن أفهم خصائص المستقبلين الذين أخاطبهم، وكما نعلم ما أرسل الله من رسول إلا بلسان قومه. لماذا؟ ليبين لهم. فهمنا؟ الله يرسل الرسل بلسان قومهم لكي ماذا؟ لكي يبين لهم، لكي يفهموا ماذا يقول. فإذا إلمام الشخص بخصائص المستقبلين، طريقتهم، طباعهم، أفكارهم، خبراتهم، لغتهم، يساعده كثيرا على إيصال المعلومات. أيضا من أهم العوامل تحديد المعوقات وتقليلها، معوقات الاتصال التي سنتحدث عنها بعد قليل بوضوح شديد. وأيضا طبعا من أهم عوامل ومقومات الاتصال الوضوح والتناسق، التناسق بين المعلومات في الرسالة في صياغة متماسكة. هناك كثيرون يرون أن عبارة صياغة متماسكة تنطوي فقط على الرسالة المكتوبة، مقالا مثلا أو موضوعا إنشائيا أو رسالة إلكترونية مكتوبة. يجب أن يكون هناك تناسق بين مفردات الرسالة، أن يكون هناك وضوح في المعاني، ولكننا ننظر إلى الرسالة العادية بين أشخاص أو بين أطراف ليس بهذا القدر من الاهتمام. لكن أيضا في الرسائل الموجهة التي نتعامل بها يوميا يجب أن يكون هناك وضوح وتناسق في الأفكار وفي سرد الرسالة وفي سرد الكلمات. بعد أن تحدثنا عن المكونات وذكرناها، وهي كما ذكرنا نعيدها مرة أخرى: المرسل، الرسالة، تحويل الأفكار إلى رموز، ثم وسيلة الإرسال الحواس، ثم ماذا؟ المستقبل الذي يقوم بماذا؟ بفك هذه الرموز ثم يقوم بالأكشن أو بالاستجابة. وهناك أيضا عامل آخر ومكون آخر وهو الديستورشن أو التشويش الذي اتفقنا يجب أن نقلل منه. إذا استطعنا أن نعدمه تماما ليس له وجود نقوم. تحدثنا عن المقومات وقلنا أنها لكي يحدث هناك كفاءة في الإرسال ووضوح يجب أن يكون هناك توافر في مهارات الاتصال من تحديد المعلومات وفهم الخصائص المستقبلين ووضوح وتناسق الرسالة.